السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي علم رياضة لغات. النهاردة إن شاء الله هنراجع مع بعض فرع من فروع الماثيماتكس. إن شاء الله هنراجع مع بعض فرع الديفرنشيشن أند انتجريشن كالكولس من خلال إكزام، أسئلة إكزام هنشوفها مع بعض. والمفروض إن إحنا كل سؤال هنبص عليه هنشوف الأدلة اللي موجودة اللي تخلينا نوصل بالسؤال للإجابة الصحيحة، وفي نفس الوقت هنثبت المفاهيم اللي موجودة في المادة عشان تعرف تتصرف معاها وتتحرك صح في اتجاه الإجابة الصحيحة. نبدأ مع بعض. أول سؤال عندنا بيقول لي if f of x equal 1 over 3x power 3 plus 3x squared minus 7x plus 3 then the function f has an inflection point at x equals what? negative 3 or 3 negative 1 or 1. طيب يبقى احنا هنا بنتكلم على الانفليكشن بوينت. وات اي مين باي انفليكشن بوينت؟ انفليكشن بوينت هنا يا اولاد لازم نجيب y دبل داش ايكوال 0. solve the equation و get the values of x. هل ده معناه ان انا وصلت للانفليكشن بوينت؟ طبعا لا. الانفليكشن بوينت لازم يكون في تشينج before and after، لازم يكون في convex upward downward before and after. معايا؟ طيب نبدا مع بعض الاجابه. هنجيب f داش اوف x هتطلع x سكويرد بلس 6x ماينس 7. هنجيب برضو اف دبل داش اوف اكس اللي هي 2 اكس بلس 6. يبقى الانفليكشن بوينت بتاعتنا هو ان اف داش اوف اكس ايكوالز كام؟ 0. يبقى 2 اكس بلس 6 ايكوال 0. يبقى اكس ايكوالز كام؟ نيجاتيف 3. هل دي هي الانفليكشن بوينت؟ لا، لازم اعمل الكشف بتاعي اشوفها في تشينج بيفور اند افتر اور نوت. فطبعا النمبر لاين بتاع الواي دبل داش هناخد فاليو قبل النيجاتيف 3 ونحطها في الاف دبل داش هتطلع نيجاتيف فاليو. هناخد فاليو نيجاتيف افتر نيجاتيف 3 هتطلع بوزيتيف فاليو. ده معناه ان بيفور في كونفكس ابورد اند افتر في كونفكس داونورد. يبقى انا عندي الانفليكشن بوينت ات اكس ايكوالز كام يا اولاد؟ نيجاتيف 3. وطبعا كده عرفنا الكونفكستي ابورد وداونورد، وهنشوفها في سؤال تاني مع بعض. السؤال اللي بعد كده بيقول لي find the local maximum and local minimum values if existed of the function f over f of x equal x minus ln x. بصوا معايا يا اولاد، اي فانكشن عندنا قبل ما نشتغل عليها لازم نعرف الدومين بتاعها، لان الفاليوز بتاعت الاكس مهم جدا تكون موجوده في الدومين. في خلال خطوات الحل لازم اطمن ان الاكس دي موجوده عندي في الدومين اور نوت. طيب هو هنا بيقول لي local maximum and local minimum values to get critical point و get f dash of x and f of x equal 0 و get the values of x. بعد كده نبدأ نكشف عليها إذا كانت هي لوكال ماكسيمم أو لوكال مينيمم. نشوف مع بعض كده. أول حاجة عندنا لما جينا نشوف الفانكشن طالما إن فيها لين يبقى لازم الدومين بتاعنا from 0 to infinity open interval طبعا، لأن الزيرو ما ينفعش في اللين. طيب نجيب بقى اف داش اوف اكس هتبقى ديريفيتيف الاكس ب 1 وديريفيتيف لين اكس ب 1 اوفر اكس وجيت اف داش اوف اكس ايكوال 0. ده معناه ان بالنسبة لنا الاكس ايكوالز كام؟ 1. طيب خلاص يبقى دي بالنسبه لنا دلوقتي لغايه اللحظه دي هي كريتيكال بوينت. طيب هي لوكال ماكسيمم ولا لوكال مينيمم؟ ركز بقى معايا. لوكال ماكسيمم ولوكال مينيمم قدامك طريقتين للكشف. اول طريقه عندنا withdraw number line of y dash، الفاليو اللي عندنا ولتكن اللي هي ال1، هنشوف بيفور ال1 وافتر ال1 في تشينج ولا لا. لو هي بوزيتيف وبعد كده نيجاتيف يعني انكريزنج وبعد كده ديكريزنج يبقى دي اسمها لوكال ماكسيمم. لو انا عندي ال1 مع الواي داش نمبر لاين بتاع الواي داش لو هي نيجاتيف يعني ديكريزنج فانكشن وبعد كده بوزيتيف يعني انكريزنج فانكشن يبقى دي لوكال مينيمم. دي طريقه للكشف. في عندنا طريقه ثانيه للكشف ان انا بجيب الواي دبل داش ات ذا جيفن بوينت. لو طلعت بوزيتيف يبقى دي معناها ان هي لوكال مينيمم، لو هي طلعت نيجاتيف يبقى هي لوكال ماكسيمم. نرجع للسؤال بتاعنا، احنا الاكس بتاعتنا طلعت بكام يا اولاد؟ ب1. اف داش هنجيب بقى اف دبل داش هتطلع ب1 اوفر اكس سكوير. هنعوض بالاكس ب1 في الاف دبل داش هتطلع القيمه بتاعتها ب1 يعني بوزيتيف. يبقى دي لوكال مينيمم. لوكال ايه يا اولاد؟ مينيمم. هو طالب مني لوكال مينيمم فاليو، يعني عاوز يعرف ات اكس ايكوال 1 الواي ايكوال كام. معايا؟ يبقى انا هاخد الاكس ايكوال 1 دي واحطها في الفانكشن الاصليه اللي هي واي ايكوال اكس ماينس لين اكس. هنشوف الفاليو بتاعتها بكام، هتطلع ب1. يبقى هي فعلا لوكال مينيمم فاليو واي ايكوال 1 لما الاكس ايكوال 1. يبقى هو انا بيسالني على الواي يا اولاد مش على الاكس، يبقى انا عندي له اجابه واي ايكوالز كام؟ 1. شوف السؤال اللي بعد كده. هنا بيقول لي f of x equals 6x squared minus x power 3. Find the convexity intervals upward and downward and the inflection point or points if it exists
to the curve of the function. هنا طالب مني بقى convexity upward و downward، طالب مني الانترفال ده required عشان الدرجات، وطالب مني هل في عندك inflection point ولا لا. طيب احنا قلنا من شويه ان انا to get convex upward و downward و get f double dash of x equal 0. تعال نبص مع بعض كده، هنجيب f dash of x يبقى الاجابه بتاعتنا هتبقى 12x minus 3x squared. طيب هنجيب f double dash of x هتطلع 12 minus 6x، وجيت f double dash of x equal 0 يبقى الاكس equals كام؟ 2. نحطها بقى على مين؟ على النمبر لاين. هناخد فاليو بعد ال 2 نحطها في الواي دبل داش، هتطلع نيجاتيف فاليو، يبقى افتر ال 2 يبقى انا عندي على طول هتكون كونفكس ابورد. هناخد فاليو قبل ال 2 هتطلع ببوزيتيف فاليو، يبقى ده معناه ان هي كونفكس داونورد. تعال بقى نجاوب الاسئله اللي هو قالها لي. انا لغايه دلوقتي كده اهوت ما خدش الدرجه كامله. هو طالب مني الانترفال، فهقول له ان انا عندي من 2 لانفينيتي دي كونفكس ابورد، طبعا اوبن انترفال. كونفكس من نيجاتيف انفينيتي ل 2 دي كونفكس داونورد. تمام. هنا ال 2 قبليها كونفكس داون وبعديها كونفكس اب، يبقى دي انفليكشن بوينت. انفليكشن ايه؟ بوينت. لازم اجيبها بقى. طب انت عندك الاكس ايكوال 2 يبقى انت محتاج الواي. ترجع للفانكشن الاصليه حط الاكس بكام؟ ب 2. يبقى انت عندك ال 2 و16 از ان انفليكشن بوينت. كده انا خدت الدرجه كامله، لان هو طلب مني في السؤال انترفال بتاع الكونفكس ابورد وداون وورد، وطلب مني بيقول لي لو انت عندك انفليكشن بوينت اكتبها لي. اوكي؟ يبقى انا كده خدت الدرجه بتاعت السؤال كامله. شوف السؤال اللي بعد كده بيقول لي عاوزين نجيب انتجريشن 10 باور 5x بلس 10 باور 7x، طبعا دي x ايكوالز وات، وادي الاختيارات قدامنا اهي. بص يا اولاد، احنا عندنا في الانتجريشن طبعا في كذا طريقه عندنا، بس فيما يخص الاكزامبل اللي قدامي دهوت في رول بتقول لي لو انت عندك f of x باور n ملتبلاي ديريفيتيف بتاع f of x، يبقى الرول الاجابه بتاعتنا بنزود الباور 1 ديفايد الباور الجديد، يعني f of x باور n بلس 1 اوت اوف n بلس 1 بلس c. طبعا لو جينا بصينا في السؤال بتاعنا بيقول لي 10 باور 5x بلس 10 باور 7x. طب ما هنا ما فيش رول للتاني، ما عنديش انتجريشن بتاع 10 باور 5x ده ولا 10 باور 7x، يعني في بلس بينهم. طيب واضح ان في كومن بينهم، فهناخد هنا 10 باور 5x دي كومن فاكتور، هيتفضل معايا في براكت 1 بلس 10 سكويرد اكس. طب ما انا عندي من التريج من قوانين التريج 1 بلس 10 سكويرد اكس اللي هي كام؟ 6 سكويرد اكس. فاصبحت المساله كلها اتحولت معايا لانتجريشن 10 باور 5x 6 سكويرد اكس. اصبحت الفانكشن بتاعتي هي 10x والديريفيتيف بتاعها بقى 6 سكويرد اكس. يبقى الرول بتقول لي ايه؟ هنزود الباور 1 ديفايد الباور الجديد، فبقت الاجابه بتاعتنا 10 باور 6x اوفر 6 طبعا بلس كونستانت اوف انتجريشن بلس c. تمام؟ شوف السؤال اللي بعد كده. ده بيتكلم بقى في اللوكال الابسولوت ماكسيمم مينيمم. بيقول لي هنا في الجراف اللي قدامنا دهوت ريبريزنت ذا فانكشن f of x equal x سكويرد ماينس 4، ده الجراف بتاعنا. بيقول لي عند البوينت A اللي موجوده قدامك على الرسمه 0 2 and the 2 points B x ونيجاتيف y و C نيجاتيف x و y where الاكس بتاعتنا من نيجاتيف 2 ل 2 and the curve of the function BC parallel to x axis. بيقول لي find the coordinates of the point B which makes area of triangle ABC is greatest as possible. هنا يا اولاد في المسائل بتاعتنا بتاعت اللوكال الابسولوت ماكسيمم مينيمم اللي هي بتاعت الديريفيتيف، المفروض بيبقى انا عندي في مين ريليشن اللي هو بيسالني عليها اللي هو الاريا، وفي هيلبنج ريليشن لان انا عندي هنا الاريا هتكون باي تو فاريبلز اكس اند واي. انا محتاج بقى هيلبنج ريليشن تشيل الاكس او تشيل الواي عشان اقدر اعمل ديريفيتيف. طيب لو بصينا كده على الرسمه يا اولاد، البي دي عندنا هيبقى اكس والدي سي برضه هيبقى اكس، يبقى البيز بتاعنا ده بكام يا اولاد؟ هيبقى 2 اكس. طيب وفين الهايت؟ الهايت هو الاي دي كلها. طيب اي او ده ب 2. طب والدي او؟ الدي او ده عباره عن اكس سكويرد ماينس 4 اللي هو الواي اللي انا مش عارفه. طب نشوف مع بعض كده الاجابه. يبقى انا عندي الاريا بتاعتي هتبقى هاف باي بيز اللي هو البي سي باي هايت اللي هو الاي دي. تمام. البي سي الاي دي ده عباره عن اي او بلس او دي. طيب يبقى هاف باي بي سي عندنا احنا قلنا 2 اكس، الاي او ده ب 2، او دي ده بنيجاتيف واي طبعا لان هو في النيجاتيف بارت. هنشيل بقى الواي من، بص بقى الهيلبنج فين؟ الهيلبنج واي ايكوال اكس سكويرد ماينس 4. يبقى انا هشيل الواي واكتب مكانها اكس سكويرد ماينس 4. هيوصل بينا ريليشن للشكل الاخراني ده a ايكوال اكس ملتبلايد باي نيجاتيف اكس سكويرد بلس 6. هنفك البراكت يبقى نيجاتيف اكس باور 3 بلس 6 اكس. تمام؟ يبقى هنا هو اداني من ريليشن بيقول لي عاوز الاريا، وانا هديك من عندي هيلبنج ريليشن اللي هي الواي ايكوال اكس سكويرد ماينس 4. تمام. نرجع بقى مع بعض. طالما انت بتدور على لوكال ماكسيمم ولوكال مينيمم يبقى انت محتاج تجيب الديريفيتيف ات ذا فاريبل.
طبعا انا عندي الاي ايكوال نيجاتيف اكس باور 3 بلس 6، يبقى دي ايه اوت اوف دي اكس ايكوال كام يا اولاد؟ نيجاتيف 3 اكس سكويرد بلس 6. يبقى دي ايه هنخليها ايكوال 0، دي ايه على دي اكس ايكوال 0. يبقى الاكس هنا سكويرد ايكوال 2، يبقى اكس هتطلع بكام؟ ببوزيتيف اور نيجاتيف روت 2. طيب هو كان طالب مني ايه في السؤال يا اولاد؟ نرجع كده مع بعض. كان طالب مني greatest as possible، يبقى هو عاوز greatest value. يبقى انا محتاج اكشف عند الاكس بروت 2 ونيجاتيف روت 2 which value is greatest area، هو get greatest area. طيب لو احنا جينا هنجيب طبعا السكند ديريفيتيف هيطلع بنيجاتيف 6 اكس. لو حطينا الاكس بروت 2 هيطلع الاجابه نيجاتيف 6 روت 2. ده معناه at x equal روت 2 الاريا از ماكسيموم، but at x equal نيجاتيف روت 2 الاريا از ايه؟ مينيموم. هو طالب مني في السؤال ايه يا اولاد؟ الماكسيموم. يبقى x equal روت 2. طب نرجع بقى للسؤال، انت طالب مني ايه؟ هل انت طالب مني الاريا؟ هل انت طالب مني الكوردينيتس بتاع البوينت بي؟ لو بصينا في السؤال هتلاقيه بيقول لك find the coordinates of the point B. طب ما البوينت بي كام وكام؟ كانت نيجاتيف اكس وواي. انت جبت الاكس خلاص اللي هي روت 2، سوري اكس ونيجاتيف واي، فالاكس عندنا اللي هي روت 2، يبقى نحطها بقى لفين؟ في الايكويشن الاصليه y ايكوال اكس سكويرد ماينس 4، يبقى البوينت بتاعتي هتبقى روت 2 اند نيجاتيف روت 2. واضحه السؤال؟ شوف مع بعض كده. بيقول لي if f of x is continuous function from integration from 3 to negative 1 ل f of x dx equal 6. هو بقى بيقول لي انا مديك من نيجاتيف 1 ل 10 equals 15، ومديك من طالب منك الاجابه الانتجريشن فروم 3 تو 10، الاجابه ايكوالز كام؟ طبعا في البدايه طالما بتعمل انتجريشن يبقى لازم يكون كونتينوس فانكشن، فعشان كده هو بيقول لك الراجل بيقول لك كونتينوس. تاني حاجه يا جماعه ديفاينات انتجريشن لازم يكون فروم سمولست تو جريتست. هو بيقول لك انتجريشن فروم 3 تو نيجاتيف 1 ايكوال 6، يبقى ده معناه انتجريشن من نيجاتيف 1 تو 3 ايكوالز كام؟ نيجاتيف 6. يبقى احنا هنا بالتالي هنبص على الاجابه مع بعض. انا عندي الاجابه انتجريشن فروم نيجاتيف 1 ل 10 اتقسمت لجزئيتين، مره من نيجاتيف 1 ل 3 ومره بلس من 3 ل 10. نبدا بقى نعمل سبستيتيوشن. انتجريشن للفانكشن اف اوف اكس فروم نيجاتيف 1 تو 10 ايكوال 15. انتجريشن من نيجاتيف 1 ل 3 لفانكشن اف اوف اكس ايكوالز كام بقى؟ نيجاتيف 6 لان احنا غيرناها. بلس انتجريشن فروم 3 تو 10، يبقى انتجريشن الفانكشن بتاعتي فروم 3 تو 10 ايكوالز كام؟ ايكوالز 21. تمام؟ شوف السؤال اللي بعد كده مع بعض. برضه بيتكلم في ديفاينايت انتجريشن، بيقول لي انا مديك فانكشن اف اوف اكس equal 2x plus x squared when x less than 0 and 2x minus x باور 2 when x greater than or equal كام يا اولاد؟ 0. هو طالب مني هنا الانتجريشن from نيجاتيف 1 to 3. طيب لو احنا بصينا كده ادي نمبر لاين للفانكشن بتاعتنا اللي هي f of x، هنا ادي الزيرو بتاعنا، المفروض قبل الزيرو اسمها 2x plus x squared، بعد الزيرو اسمها 2x minus x squared. طيب هو طالب مني هنا انتجريشن فروم نيجاتيف 1 تو 3. هنا الانتجريشن بتاعنا اتقسم جزئيتين، مره من نيجاتيف 1 ل 0 ومره من 0 لكام؟ ل 3. يبقى انا هجيب الانتجريشن بتاعنا هيبقى انتجريشن فروم نيجاتيف 1 تو 0 للفانكشن اللي اسمها 2x بلس x سكويرد، طبعا دي x، بلس انتجريشن فروم 0 تو 3 للفانكشن 2x ماينس x سكويرد دي x. ونبدا بعد كده نشوف مع بعض الخطوات. ادي المساله قدامنا اهي اتقسمت. طيب يبقى انا هعمل انتجريشن لل 2x هيطلع x سكويرد، هعمل انتجريشن للاكس باور 2 تطلع 1 اوفر 3 x باور 3، والحدود بتاعتنا طبعا من نيجاتيف 1 ل 0، فهنجيب f اوف 0 ماينس f اوف نيجاتيف 1، ده الجزء الاولاني. بلس تعالى نشوف الجزء الثاني اللي هو من 0 ل 3، الفانكشن بتاعتنا اسمها 2x ماينس x سكويرد، هنعمل انتجريشن لل 2x هيبقى x سكويرد، انتجريشن لنيجاتيف اكس باور 2 هيبقى نيجاتيف 1 اوفر 3 اكس باور 3، والحدود بتاعتنا فروم 0 تو 3، يبقى هنجيب اف اوف 3 ماينس اف اوف 0، يبقى الفاينل ريزلت بتاعتنا هتبقى نيجاتيف 2 اوفر 3. شوف مع بعض السؤال اللي بعده. بيقول لي هنا if the function f of x is odd function، هنا بقى مديني حته هنا لازم ناخد بالنا منها. وبيقول لي انا مديك الانتجريشن من 3 تو 5 ل f of x dx equal 9. استفدت انا ايه من جزئيه odd function دي يا اولاد؟ لما تكون الفانكشن بتاعتك odd وبتجيب انتجريشن فروم نيجاتيف a تو a، يعني من نيجاتيف نمبر تو بوزيتيف نمبر ذا سيم نمبر دي اكس، الاجابه بتاعتك بتكون بزيرو لان الاريا بتكون بزيرو. معايا؟ ده لما يكون odd. طب لو كانت ايفن ايه اللي هيحصل؟ لو كانت ايفن يبقى انتجريشن نيجاتيف a تو a للفانكشن f of x equal twice الاريا فروم 0 تو a لنفس الفانكشن f of x.
يبقى لو كانت اود الاجابه 0، لو كانت ايفن يبقى توايس من 0 تو ايه، من 0 تو ايه، لان الانترفال اتقسمت جزئيتين. طيب تعال نشوف اجابه السؤال ده مع بعض. انت طالب مني الاجابه من نيجاتيف 3 تو 5. تمام، هنقسمها بقى حتتين اللي هي ايه؟ هناخد انتجريشن فانكشن من نيجاتيف 3 تو 3 بلس من 3 تو 5. اوكي، طب ما انت قلت لنا من شويه من نيجاتيف 3 تو 3 الفانكشن دي اود، صح؟ يبقى الاجابه بتاعتها بكام؟ بزيرو. يبقى اصبح الانتجريشن من نيجاتيف 3 ل 5 عباره عن 0 بلس 9. يبقى الاريا بتاعتنا ايكوالز كام يا اولاد؟ 9. شوف مع بعض السؤال اللي بعده، بيتكلم في انتجريشن. بيقول لي انتجريشن كوزاين اكس اي باور ساين اكس دي اكس. عاوزين نعمل لها انتجريشن. تمام، بص يا اولاد، احنا بالنسبه لاي اوف الفانكشن اللي هي اي باور اكس دي الانتجريشن بتاعنا كالاتي. لما اجي اقول لك عاوز اعمل انتجريشن اي باور 3 اكس دي اكس، الانتجريشن بتاعها نفس الفانكشن تايمز 1 اوفر 3 طبعا بلس سي. دي رول تانية بتقول لي ايه يا اولاد؟ بتقول لي لو انت بتعمل انتجريشن لاي باور اف اوف اكس تايمز الديريفيتيف بتاع الفانكشن بتاعتنا دي اكس، يبقى الاجابه مباشره، خد بالك ادي الفانكشن وادي الديريفيتيف بتاعها، يبقى الاجابه بتاعتنا مباشره هتبقى اي باور اف اوف اكس بلس كام يا اولاد؟ بلس سي. نرجع للسؤال بتاعنا، بيقول لي انتجريشن كوزاين اكس اي باور ساين اكس. انا كاتب لك الرول اهيت، لو انت عندك اف داش اوف اكس ملتبلاي اي باور اف اوف اكس يبقى الاجابه بتاعتنا اي باور اف اوف اكس. طب انا عندي الساين هي الفانكشن، ساين اكس هي الفانكشن، وديريفيتيف الساين بكام؟ بكوزاين. يبقى انت عندك ادي الفانكشن وادي الديريفيتيف بتاعها، يبقى الاجابه مباشره اي باور ساين اكس طبعا بلس سي. السؤال اللي بعده بيقول لي عاوزين نجيب انتجريشن اكس كوزاين اكس دي اكس. تمام، احنا عارفين طبعا انتجريشن الكوزاين احنا عارفينه، كوزاين بساين وانتجريشن الساين بنيجاتيف كوزاين. طب ده هو دلوقتي هيعمل لي مشكله، قال لي انا مديك اكس كوزاين اكس، يبقى انت هنا عندك اكس كوزاين اكس لازم تتصرف معاه. فطبعا من طرق الانتجريشن نعملها باي بارتس او بنعملها بالتيبل اللي هو الاي والدي، لان انا محتاج اتخلص من مين؟ من الاكس. تمام، فانا هعمل ايه؟ هعمل التيبل اللي قدامك ده اللي هو الدي والاي. طيب الدي هتبقى الاكس ولا كوزاين اكس؟ لا، الدي هتبقى الاكس. ليه؟ لان ديريفيتيف الاكس هيطلع بكام يا اولاد؟ ب1، فبالتالي اختفت. انما الانتجريشن او الديريفيتيف بتاع الكوزاين والساين ما بيختفيش، بيروح رايح جاي. فانا هاخد الانتجريشن هيكون الكوزاين وابدا اسال هو انتجريشن الكوزاين بكام يا اولاد؟ هيقول لك بساين اكس. طيب الرول بتقول لك ايه بقى؟ هيبقى الاجابه بتاعتي اكس ملتبلاي ساين اكس ماينس انتجريشن ساين اكس دي اكس. يبقى هنا خلصنا الانتجريشن والساين او الكوزاين بقت لوحدها، فاقدر اعمل لها الانتجريشن بتاعها. نشوف مع بعض الاجابه تاني اهو. يبقى انا عندي اكس ملتبلاي ساين اكس ماينس انتجريشن ساين اكس. طبعا انتجريشن الساين بكام يا اولاد؟ ايوه تمام زي ما انتوا بتقولوا كده اهوت، بنيجاتيف كوزاين، وفي نيجاتيف واقفه بره، فبقت الاجابه بتاعتنا بلس كوزاين اكس بلس سي. شوف السؤال اللي بعده. بيقول لي the tangent to the curve of f of the function y equal e power cosine x at x equal pi over 2 makes an angle with the positive direction of the x axis of measure what? pi over 2 3 pi over 4 5 pi over 6 or pi. طيب شوف مع بعض كده يا اولاد، هو هنا بيكلمني على tangent، يبقى انا محتاج اعرف slope of the tangent. slope of the tangent ده معناه dy out of dx at given point، يبقى انا محتاج اعمل ديريفيتيف. محتاج اعمل ايه؟ ديريفيتيف. طيب تعال نشوف مع بعض ايه هي الرول بتاعت الديريفيتيف بتاعت الاي. ديريفيتيف اي باور اكس يا جماعه عباره عن الفانكشن تايمز ديريفيتيف الفانكشن اللي فوق، يعني اي باور اف اوف اكس يبقى نفسها اللي هي اي باور اف اوف اكس تايمز اف داش اوف اكس. يبقى انا هنا عاوز اعمل ديريفيتيف للفانكشن اللي قدامي، اي باور ساين اكس هتبقى نفسها اي باور كوزاين اكس تبقى نفسها، والديريفيتيف كوزاين بكام يا اولاد؟ بنيجاتيف ساين اكس. كده انت جبت الديريفيتيف. لما اجي اعوض بيه بقى ده اسمه ايه؟ سلوب اوف تانجنت. يبقى انا هشيل الاكس واحط مكانها كام يا اولاد؟ باي اوفر 2. بقى زي ما انت شايف كده قدامك نيجاتيف ساين باي اوفر 2 اي باور كوزاين باي اوفر 2. هتطلع الاجابه النهائيه كلها بكام يا اولاد؟ هتطلع بنيجاتيف 1. تمام؟ طيب ده سلوب اوف تانجنت ات اكس ايكوال باي اوفر 2. الجيومتريكال مين بتاع سلوب اوف تانجنت ده اللي هو ايه؟ الفاليو اللي انت جبتها دي هي تان سيتا. ايه سيتا؟ سيتا is a positive measure of angle between the tangent and the positive part of x ايه؟ of x axis. يبقى اللي انت طلعته ده هو تان سيتا. السيتا دي هي الانجل between the tangent and the positive part of x axis. يبقى تان سيتا equals كام؟ نيجاتيف 1. تمام. تعالى بص معايا،
لو التان سيتا طلعت ب 1 يبقى السيتا ب 45. لو التان سيتا ايكوال نيجاتيف 1 يبقى الاجابه كام؟ 3 باي اوفر 4 اللي هي 135. اوكي؟ يبقى هو طالب مني في السؤال عاوز مني الانجل، يبقى انا جبت له الديريفيتيف. وبعد ما جبت الديريفيتيف ما هو كده برده ملوش حاجه، عاوزين نعوض بالبوينت اللي هو اداهاني. كده جبنا سلوب اوف تانجنت. اوكي؟ ايه بقى سلوب اوف تانجنت؟ سلوب اوف تانجنت هو تان ذا ميجر اوف انجل بتوين ذا تانجنت اند بوزيتيف بارت اوف ايه؟ اوف اكس اكس. فبعد ما جبنا سلوب وطلع بنيجاتيف 1 قلنا النيجاتيف 1 دي هي مين؟ هي تان سيتا. وقدرنا نجيب السيتا، شيفت تان نيجاتيف 1 هتطلع الاجابه نيجاتيف 45، هنعمل لها بلس 180 تطلع 135. شوف السؤال اللي بعده، بيقول لي عاوز اعمل انتجريشن للفانكشن ابسوليوت اكس ماينس 2 فروم نيجاتيف 3 تو 4. بص يا اولاد، اول ما يديك ابسوليوت لازم تعمله ريديفاين. لازم تعمل له ايه؟ ريديفاين. ازاي هعمل ريديفاين؟ ادي نمبر لاين للفانكشن بتاعتنا وابدا اسال. هو بيقول لي ابسوليوت اكس ماينس 2، ده معناه امتى الابسوليوت ده بزيرو؟ ات اكس ايكوال 2. يبقى انا عندي الفانكشن بتاعتي هتبقى 2 برانشز اباوت ال 2. بعد ال 2 هتبقى هي نفس الفانكشن اللي هي اكس ماينس 2. وقبل ال 2 هتبقى الفانكشن نيجاتيف اكس بلس 2، او ممكن تكتبها 2 ماينس اكس. طيب هو انت طالب مني انتجريشن من كام لكام؟ قال انا عاوز اجيب انتجريشن فروم نيجاتيف 3 تو 4. تمام؟ يبقى الانتجريشن بتاعك اهو، هو طالب مني انتجريشن ابسوليوت اكس ماينس 2 دي اكس فروم نيجاتيف 3 تو 4. هقول له دي مقسومه كده حتتين، مره انتجريشن فروم نيجاتيف 3 ل 2 للفانكشن اللي اسمها 2 ماينس اكس دي اكس، والحته الثانيه انتجريشن فروم 2 تو 4 للفانكشن اكس ماينس 2 دي اكس. ونبدا بقى نعمل خطوات الانتجريشن بتاعتنا. طيب انتجريشن ال 2 هيبقى كام؟ 2 اكس، وانتجريشن الاكس هتبقى اكس سكويرد اوت اوف 2. الحدود بتاعتنا من كام لكام يا اولاد؟ فروم نيجاتيف 3 تو 2. ده الجزء الاولاني. هنجيب اف اوف 2 ماينس اف اوف نيجاتيف 3، يبقى انا كده جاوبت الجزء الاولاني. تعالى هنا انتجريشن 2 ل 4 هيعمل مع بعض الانتجريشن، هيبقى اكس سكويرد اوت اوف 2 ماينس 2 اكس. وحدودنا برده من كام لكام يا اولاد؟ ايوه تمام انا سامع اهو، من طول 4. والرول بتاعتنا هنجيب مع بعض اف اوف 4 للفانكشن دي ماينس اف اوف 2 ونطلع الاجابه النهائيه اللي هي بقى كام الاجابه النهائيه؟ تعال نشوف مع بعض، اللي هي 25 اوت اوف 2. سامع حد بيقول لي انا ممكن ادخل دي على الكالكوليتور واطلع الاجابه مباشره من غير خطوات. ده كلام جميل جدا، طالما السؤال عندك تشوز انت ممكن تكتبها على الكالكوليتور عادي جدا وتختار الاجابه الصح. بس نفترض ان هو جالك سؤال مقالي لازم خطوات حل، ودي خطوات الحل بتاعتنا لازم تعملها. طالما سؤال مقالي مش عاوز الاجابه النهائيه، انا عاوز خطوات حل، لان كل خطوه انت بتكتبها عليها جزء من الدرجه. معايا يا اولاد؟ تمام. شوف السؤال اللي بعده، بيقول لي انتجريشن اكس اوت اوف اكس سكويرد بلس 2 دي اكس ايكوالز وات من الاجابات اللي قدامنا دي. تعال نركز مع بعض كده. اولا احنا عندنا في الانتجريشن تو رولز مهمين جدا. الرول الاولانيه بتقول لي لما اجي اقول لك اف اوف اكس all to the power n times f dash of x dx، فالاجابه بتاعتنا بنزود الباور 1 ديفايد الباور الجديد، يعني f of x باور n بلس 1 out of n بلس 1 بلس c. دي رول. في رول تانية بتقول لي لو انت عندك الفانكشن بتاعتك هنا في الدينومينيتور وفي النيموريتور الديريفيتيف بتاعها اللي هو f of x dx، فالاجابه بتاعتك بتبقى لين ابسوليوت f of x بلس c. معايا كده؟ تعال نشوف السؤال مع بعض. هو بيقول انتجريشن اكس اوت اوف اكس سكويرد بلس 2. خد بالك ان اكس سكويرد بلس 2 دي باورها 1، فيبقى اكيد هي رول اللين. طب ازاي هنحلها؟ تعال نشوف مع بعض. انا عندي ديريفيتيف الدينومينيتور ب 2 اكس، طب انا عندي موجود فوق اكس يبقى انا هحط 2 وبره هاف، فاصبح في الدينومينيتور اكس سكويرد بلس 2، النيموريتور اصبح عندي الديريفيتيف اللي هو 2 اكس، يبقى الاجابه بتاعتنا هاف لين اكس سكويرد بلس 2 بلس سي. سؤال نمبر 14 بيقول لي find the equation of the tangent and the normal to the curve 4x squared plus y squared equal 20 at the given point 1 و negative 4. طبعا equation of tangent يا جماعه y minus y1 at x minus x1 equal slope of tangent. equation of normal هي نفس الايكويشن بس equal negative 1 out slope of tangent. يبقى ده معناه ان انا لازم يكون عندي بوينت كامله فيها x و y، لازم اعرف اجيب slope of tangent اللي هو الديريفيتيف واعوض بالجيفن بوينت. شوف مع بعض كده. يبقى انا عندي الديريفيتيف هيبقى 8x بلس 2y دي y اوت اوف دي x ايكوال كام؟ 0.
هنحط الاكس ب 1 والواي بنيجاتيف 4، فالاجابه بتاعتنا دي واي اوف اكس ايكوالز كام؟ نيجاتيف ايكوالز 1. 1 ده اللي هو ايه؟ سلوب اوف تانجنت. كده اقدر اجيب ايكويشن اوف تانجنت. واي بلس 4 اوت اوف اكس ماينس 1 ايكوال 1. عند كروس مالتيبليكيشن وجيت زي ايكويشن اوف تانجنت اللي هي واي ماينس اكس بلس 5 ايكوال 0. ايكويشن اوف نورمال هي نفس الايكويشن. واي بلس 4 اوت اوف اكس ماينس 1 ايكوال نيجاتيف 1 اوت اوف سلوب اوف تانجنت. يبقى الاجابه نيجاتيف 1 وكروس مالتيبليكيشن، يبقى الاجابه بتاعتي هتبقى واي بلس اكس بلس 3 ايكوال 0. وكده اديته الاجابه كامله. طلب مني ايكويشن اوف تانجنت والنورمال جبتها له. هنا بيقول لي في السؤال نمبر 15 بيقول لي واي ايكوال تان سيتا بلس سيتا x equal cotangent theta minus theta. Find the value of dy out of dx at given theta equals pi over 4. طيب هنا بقى مديني الواي فانكشن اوف ثيتا والاكس فانكشن اوف ثيتا، وانت عاوز تجيب دي واي اوت اوف ثيتا دي واي اوت اوف دي اكس، يبقى هنروح للتشين رول. هنعمل ايه؟ هنجيب ديريفيتيف الواي ويز ريسبكت تو ثيتا دي واي اوت اوف دي ثيتا، اللي هي هتطلع الاجابه بتاعتنا ديريفيتيف التان ب 6 سكوير ثيتا وديريفيتيف الثيتا ب 1. هنجيب دي اكس اوت اوف دي ثيتا اللي هتطلع نيجاتيف كوسيك سكوير ثيتا ماينس 1. طب انت طالب مني دي واي اوت اوف دي اكس، يبقى هو الديفيجن بتاعهم اللي هو دي واي اوت اوف دي ثيتا ديفايدد دي اكس اوت اوف دي ثيتا اللي هي الشكل اللي قدامنا ده، وهنحط الاكس الثيتا باي اوفر 4، يبقى الفاينل ريزلت بتاعتنا ايكوالز كام؟ نيجاتيف 1 اللي هي الاجابه نمبر سي. هنا بيقول لي عاوزين نجيب ليميت 1 بلس 5 اوفر اكس اور باور اكس لما اكس تنس تو انفينيتي. الرول مكتوبه تحت اهي يا اولاد. لو انت بتجيب ليميت ان للفانكشن 1 بلس بي اوفر ان اور باور اي ان، الاجابه مباشره اي باور اي تايمز بي. فطبعا لو انا بصيت في المساله هتلاقي اكس ال5 فوق، يبقى انا عندي الاجابه النهائيه اي باور 5. اوكي، شوف السؤال اللي بعده. بيقول لي اذا كنت انا مديك 3 اكس سكويرد بلس 5 ايكوال 2 اكس واي، بروف ذات اكس واي دبل داش بلس 2 واي داش ايكوال 3. يعني ده معناه ان انت هتاخد الريليشن اللي عندك وتعمل لها فيرست ديريفيتيف، وبعد كده تروح عامل لها سكند ديريفيتيف وتوصل للي هو عاوزه. نشوف مع بعض كده. هنعمل الديريفيتيف الاولاني هتبقى 6 اكس بلس، طبعا سيبك من 2 خليها بره، ونعمل ديريفيتيف دول مالتبلاي، يبقى مره الواي بلس اكس دي واي اوت اوف دي اكس. وي كان كانسل ال 2 وال 6، يبقى بقت 3 اكس ايكوال واي بلس اكس دي واي اوت اوف دي اكس. ده كده انا وصلت للفيرست ديريفيتيف. هنعمل السكند ديريفيتيف. ديريفيتيف 3 اكس هيبقى 3. تعالى بقى الواي واقفه لوحدها طبعا، يبقى اعمل لها ديريفيتيف لوحدها دي واي اوت اوف دي اكس. لما اجي ابص بقى على اكس دي واي على دي اكس، دي هنا مالتيبليكيشن، يبقى لازم ديريفيتيف فيرست باي سكند بلس ديريفيتيف سكند باي فيرست. يبقى ديريفيتيف الاكس بقت ب 1 مالتبلاي دي واي اوت اوف دي اكس بلس، خلي الاكس زي ما هي ونعمل ديريفيتيف للسكند اللي هو دي 2 واي اوت اوف دي اكس سكويرد. لما نيجي نعمل اديشن لللايك تيرمز هيبقى الفاينل ريزلت بتاعتي اكس دي سكويرد واي اوت اوف دي اكس سكويرد بلس 2 دي واي اوت اوف دي اكس ايكوال 3. اخر حاجه عندنا هنا بيقول لي a cube expand by heating such that its edge length increase by the rate 0.2. هنا related to time rate يا جماعه. طيب ده كيوب، السايد بتاعه هنسميه اكس. السايد ده بيحصل له increasing، يعني بوزيتيف increasing او بوزيتيف تشينج، يبقى دي اكس اوت اوف دي تي هو مديها لي 0.2 سنتيمتر in each minute، خد بالك من units. and its total area increase برضو by the rate 0.72 سنتيمتر سكويرد برضو بير مينيت. تمام، يبقى انت بتقول لي دي اي اوت اوف دي تي ايكوال 0.72. طالب مني ايه؟ قال انا find the rate of increase of the volume at this moment. طيب نشوف مع بعض كده. هنقول الليت الكيوب بتاعه اكس، دي اكس اوت اوف دي تي انت مديها لك 0.2. طيب احنا عندنا التوتال اريا بتاعت الكيوب طبعا هو 6 فيسز، كل فيس منه الاريا بتاعته اكس سكويرد، يبقى الاريا بتاعتنا 6 اكس سكويرد. كده الريليشن بتاعتي هعمل لها ديريفيتيف ويز ريسبكت تو ذا تايم، يبقى دي اي اوت اوف دي تي ايكوال 12 اكس اوت اوف دي اكس اوت اوف دي تي. يبقى انا عندي هعوض عن دي اكس على دي تي وهعوض عن دي اي اوت اوف دي تي، يبقى السايد بتاعنا كان في الوقت ده ايكوال كام؟ 0.3. طيب هو طالب مني الريت اوف تشينج بتاع الفوليوم. الفوليوم بتاع الكيوب عندنا اللي هو لينس باي ويدث باي هايت، يعني اكس باي اكس باي اكس، يعني اكس باور 3. هنعمل ديريفيتيف ويز ريسبكت تو ذا تايم، يبقى الاجابه بتاعتنا دي في اوت اوف دي تي ايكوال 3 اكس سكويرد، خد بالك دي اكس اوت اوف دي تي. نبدا نعوض 3، الاكس عندي 0.3 باور 2 تايمز دي اكس على دي تي ب 0.2، يبقى الفاينل ريزلت بتاعتنا 0.054 سنتيمتر كيوب بير مينيت. وبكده يا جماعه احنا راجعنا على معظم دروس الكالكولس النهارده من خلال الاكزام عندنا وازاي نعرف نفكر في الاجابات بتاعتنا. يتمنى ان انت تحل ده تاني وتشوف اي حاجه عندك لو انت محتاجها ابعتها لنا، وشكرا ليكم وشكرا لفريق الاعداد على المجهود اللي هم بيعملوه معانا.
شكرا جزيلا، السلام عليكم ورحمة الله.